عملت الجامعة الأموي بالواقع الافتراضي كمشروع تخرجي، بس هذا الكلام قبل سنتين. صرني متخرج أنا سنتين يمكن تقريبا. الجامع الأموي بدمشق أحد أعظم معالم الحضارة الإسلامية وأقدمها، أعيد بناؤه في عهد الخليفة الأموي الوليد بن عبد الملك عام 705 ميلادي. بيتميز بتصميمه الفريد وزخارفه المبهرة اللي بتعكس فن العمارة الإسلامية. كان بالأصل معبد روماني ثم كنيسة بيزنطية قبل ما يتحول إلى مسجد، ليبقى شاهد على تعاقب الحضارات في قلب دمشق. واليوم حشارككم قصة نقله إلى الواقع الافتراضي ليكون نسخة تفاعلية بتتمشى فيه حر كأنك بلعبة، بتمكننا نتعرف على تفاصيله لمحاكاة أقرب نسخة للواقع. فاسمحوا لي شارككم هاي القصة لأنه صار فيها جنان كتير. يعني تخيلوا وصلت لمرحلة إني غيرت فكرة المشروع بليلة المتب. آخر فصل دراسي بالعادة بيكون مشروع التخرج، لكن بصفتي كنت طالب غير اعتيادي. لحظة شو يعني طالب غير اعتيادي؟ طالب غير اعتيادي يا عزيزي هو شخص لأي ظروف لأي سبب من الأسباب، كنت أقول لأي ظروف من الأضرار، هو طالب متأخر لأي سبب من الأسباب. مثلا بحالتي خرجت فصل أول سنة خامسة وليس فصل ثاني سنة رابعة. ليش؟ لأنه الفصل الدراسي الأول بالنسبة لي كان فقط لغة إنجليزية. يعني تخيلوا كان في مادة listening، مادة grammar، مادة writing، كل واحدة منه 3 ساعات. فصل دراسي كامل يوميا من 9 ل 5 لغة إنجليزية. مو موضوعنا مشروع التخرج. شو جاء من أول فصل؟ نرجع لمشروع التخرج. حكيت لكم إنه هو بيكون مادة لحاله بآخر فصل، لكن طالب غير اعتيادي فكان بالنسبة لي مشروع التخرج معه 4 مواد تانية. أولها استيتيك ديزاين أو جماليات الديزاين. استيتيك أصلا ما أعرف إذا قلت الكلمة صح ولا غلط. أما تاني مادة فهي تاريخ التصوير. الثالثة كرياتيف بيتشنج. شو هو الكرياتيف بيتشنج؟ التقديم الإبداعي. بس معلومة عن الكرياتيف بيتشنج، هي أصلا مادة القيمة تبعها نفس قيمة مشروع التخرج. يعني مشروع التخرج عليه 10 كريدت، معناها كرياتيف بيتشنج كمان عليها 10 كريدت. ومعلومة تانية، المفروض كرياتيف بيتشنج تتاخد قبل مشروع التخرج بفصل. يعني مثلا أنت جيت سنة رابعة، فصل الأول من السنة الرابعة مع موادك تاخذ كرياتيف بيتشنج، بعدين هاي المادة بتجهزك لتقديم مشروع التخرج اللي حيكون السنة بالفصل الأخير. لكن طالب غير اعتيادي اضطريت آخذ كرياتيف بيتشنج مع مشروع التخرج بشكل موازي. أما المادة الرابعة فهي VR and AR in Graphic Design. أيوة، هون كان اللحظة اللي لأول مرة بلبس فيها نظارة الواقع الافتراضي. لكن في قصة مع هالمادة، على وشك إني شيلها من الجدول تبعي وبدلها بمادة تانية. فتخيلوا يعني لو أنا عملت هالحركة كنت ما فتت بمجال الواقع الافتراضي، كنت ما فتحت القناة أصلاً. اللي صار جابوا لنا أستاذ جديد، أكثر من حدا سجل بهالمادة. أخذنا أول درس، حسينا من نوع الأساتذة اللي بيقعد وبيشرح وبنحس إنه في نوع من الملل، التوتر، الكهرباء بالحصة. يعني عرفتوا كيف؟ ليش عم الحصة يعني محاضرة بس هيك مشان نعطيها قيمة شوي بالمحاضرة، تمام؟ فبدأ يصير حكي بين الطلاب، تقريبا كانوا شي 6 طلاب، بالأخير بقينا 2 أو فعليا 3. في واحد كان ما عم يحضر أصلاً، بس الباقي سحبوا على المادة وراحوا غيروها بمادة تانية. اللي صار معي طبعا بعد ما الناس صارت تحكي بدنا نترك المادة مو منيحة، المادة رهيبة، بس الأستاذ لك عليه. رحت طيب خليني كمان أنا اسحب على المادة هي. فرحت عند اللي بسجل مواد، أستاذنا بسموه ادفايزر، رحت له قلت له بدي اسحب على المادة، حط بدالها مادة تانية. بلش والله ويكبس كذا، في عندك مادة واحدة. اجى بده خلص يعني محل المادة الأولى، حط المادة بدالها الجديدة، اجى بده يضغط على الموافقة. قلت له لحظة شوي، مين بيعطي هاي المادة؟ فقال لي على أستاذ أصلا نحن يعني الله بالخير هربانين منه. قلت له بتعرف خليني على المادة الأولى ومنمشي هالسنة، هو آخر فصل، فإن كانت خير أهم شيء يعني الدرجة، مو مهم شو ما كان فيها يكون فيها. رجعنا على الفصل وكانت لسه النظارات تبع الواقع الافتراضي جايبينها، يعني لسه موصين عليها، لسه ما وصلت. بلشنا ناخذ بشكل عام عن الفي ار بهالماده والتصميم جوا الفي ار، تعلمنا الادوات تبعها. اجت النظاره، ولما لبست النظاره كانت اول تجربه لإلي. واو، بالنسبه لي كان عالم تاني. فكره انه انت جوا عالم وهيك بتمد راسك برا المساحه تبعك، فبتجي لحالها الكاميرا تبع النظاره بتنتقل على الواقع. حسيت حالي بفيلم حرفيا. الخيال اللي كنا نشوفه بالافلام هيك انه بيوم من الايام حنحط نظارات حنفوت على العالم، هو الشعور نفسه هذا. من هون بدا الحب الفي ار. فرحت لعند مين؟
عند الاستاذ تبع مشروع التخرج اللي هو نفسه اللي بيسجل المواد وما الى ذلك. قلت له، كنت انا وقتها قايل له انه بدي اعمل مشروع، فجيت قلت له بتعرف بدي اعمل مشروع في ار. قلت له انا بهالمحاضره هي خلص وقعت بحب الواقع الافتراضي. فاجى قال لي شوف كيف انه انت من واحد كان بده يغير الماده لواحد صار بده يعمل مشروع تخرجه عن هالماده هي. فقلت له انا كنت بدي شيلها لانه الكل شالها. عمل لي بالضبط هذا ما يسمى بالماس كوميونيكيشن، وهون تعلمنا فكره الماس كوميونيكيشن وصرت انتبه لها اكثر صراحه بحياتي. يعني هي احد التجارب. انتبهوا انتم كمان، احيانا ممكن تتاثر باشياء هو مو قرارك بس اخذته لانه كل اللي حواليك اخذوا هذا القرار. فاصل ونواصل وارجيكم في ناتج مادة VR and AR بالواقع الافتراضي قبل ما نكمل مشروع التخرج. مثل ما شايفين هو عبارة عن استوديو. لحظة هي بدها هي النظام اللي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بفلوج سيت اب يا شباب. سيت اب تور بالاستوديو استأجرناه خصوصي مشان نعمل لكم محتوى مصدي مثل هالكراج المصدي. بيجي معه حمام او مكتب الافكار مثل ما انكم شايفين، مرايه 4K هون تنطبخ كل الافكار، وهون مثل ما انكم شايفين بنقعد نعصر الافكار بعد ونصفهم بالسقف. بعد ما نعصر الافكار الواحد بياخذ له شاور من كتر ما يعني المهم بتكمل بتروح على تصوير، بتجي مع مرحله التصوير مثل ما انكم شايفين بنصور جوا الاستوديو. عملنا هالاضاءات او قصدي جبنا هالاضاءات هدول RTX 16 جيجا بتشغل ويندوز اكس بي. وهي زاويه التصوير، شوف كيف هيك اعطيه جو التصوير الرهيب السينمائي. اهم شيء الكرسي تبع الاخراج والاضاءات، هي اضاءات مصديه مثل الاستوديو. هون بيقعد واحد بيصور وبيقول لكم كيف حنعمل لكم فيديو عن مشروع التخرج وقصه مشروع التخرج والفيديوهات المصديه هي، عرفتوا كيف؟ بس لا، فجروا لايكات وسبسكرايب، هذا كله من دعمكم يا شباب. بس كنا هون مع ايهاموز استوديو. هذا كان فاصل سريع. على كل، بعد ما طلعنا وحكينا لكم عن هاي الماده نرجع الى ماده مشروع التخرج. سويت الجامعه الاموي؟ لا، ما سويت الجامعه الاموي. كان المشروع بالبدايه مدرسه بالواقع الافتراضي، وكنت شايف الموضوع فعلا بيصير، هو فعلا بيصير. بس لما تكون انت مشروع تخرج كطالب لازم تاخذ بعين الاعتبار انه انت قدامك فقط فصل دراسي واحد لتنجز هاي المهمه، لتنجز هذا المشروع. طبعا ممكن تختلف، ما بعرف، ممكن تختلف من تخصص لتخصص. بالنسبه لنا كان فقط هذا الفصل. يعني بدي نعمل مدرسه بالواقع الافتراضي. طيب شو فكره؟ طبعا لازم تقعد تشرح عن هاي الفكره بشكل تقديمي. عشان هيك كان في ماده اسمها الكرياتيف بيتشنج. طبعا انا الكرياتيف بيتشنج تبعي كان لها علاقه وتصب بماده مشروع التخرج. بدك تقعد تشرح ليش وشو سوقها وشو بتعمل وشلون راح تساويها وشو الادوات بدك تحاول تحلل كل شيء بحيث انه يكون عندك خطه فعلا لبناء هذا المشروع، مشان تيجي بالمترم تقدم لهم المشروع كفكره وتقنعهم انه فعلا انا بالما تبقى من المترم الى الفاينل انا قادر اني اطلع لكم بنموذج من هذا المشروع. بدي اعمل مدرسه بالواقع الافتراضي. كلنا بنعرف التعليم عن بعد وكلنا جربناه بكورونا، وليش بدل ما يكون شاشه 2D يكون نظاره بتلبسها وبيكون في شخصيه بهذا العالم الافتراضي بتعكس شخصيتك انت اللي بيسموها افاتار. يعني وشاف الفكره رهيبه فعلا، الفكره نايس، بس في عندك التطبيق. انا كنت انسان عنيد، لا شايف انه انا بقدر اطبق هالموضوع. طبعا الواقع الافتراضي رح تعمل شيء بواقع افتراضي لازم يكون عندك على الاقل نبذه عن البرمجه. يعني مو لازم بس تكون انت ديزاينر. لحظه شو تخصصك اصلا؟ نعمل بوز احكي لكم عن تخصصي. فيجوال كوميونيكيشن ديزاين، تصميم تواصل بصري. الجرافيك ديزاين، تصميم الجرافيكي، فوتوشوب، إلستريتر، أدوبي، الشغلات هدول، تصميم فيديوهات كذا. هذا كله ممكن يعتبر جرافيك ديزاين. والجرافيك ديزاين هو جزء من الفيجوال كوميونيكيشن ديزاين. بالفيجوال كوميونيكيشن ديزاين نحن بندرس تواصل وبندرس الأدوات اللي بتساعدنا على التصميم وبندرس مبادئ التصميم. دراسة التواصل اللي هو البشر، طريقة استيعابهم للأشياء اللي بيشوفوها وفهم البشر، مشان أنت تقدر تصمم تصميم من خلاله تقدر تأثر وتعمل تأثير في ما يسمى التارجت اودينس او الجمهور المستهدف. بيدخل بمجالي كل هاي الاشياء اللي حتشوفوها بهالشجره هي. نرجع، ما بعرف برمجه، صفر برمجه ولا شيء، وانا بدي اعمل في ار. طبعا انت لما بدك تعمل شيء بالفي ار مثل هيك عم تصمم لعبه، حرفيا لعبه. طب ما بعرف برمج. وهون اجت اهميه وجود استاذ له علاقه بالمجال اللي انت حتعمل فيه مشروع تخرج. بالنسبه لجامعتي، جامعه فنون وابداع،
تخصصات فنيه. فانت مثلا حتعمل فيلم قصير، حتروح لعند استاذ الفيلم، حتروح عند المخرج، حتقول له انت حتكون المرشد تبعي بهذا المشروع. طبعا بالنسبه لي كان استاذ الجيم ديزاين، تصميم الالعاب او تطوير الالعاب. قال لي انت بتخيل كميه الاخطاء اللي حتطلع، الباجز بيسموها يعني انت ما بتعرف تحت تنقل برمجيات وانت اصلا مو عارف شو عم تنقل. قال لي انت بالاخير عم تتخرج من ديزاين، انت اللي بدك تورجيه بمشروعك هو ديزاين مو برمجه. ففكره المدرسه مبنيه على البرمجه. طيب شو بدنا نعمل؟ فكره بسيطه، مكان سياحي، وانت بقى بتصير الشغله البسيطه انك تسويها في ار، وهو تمبلت جاهز، شغله جاهزه بتحط فيها تصميمك بتصير في ار. قال لي صلى الله وبارك ممكن تحط شغله برمجيه بسيطه بس تشرح مثلا الشغله الفلانيه الاثريه جوا هذا المكان، المعلم اللي انت عملته يطلع عليها معلومات. صلى الله وبارك. لا انا بدي ساوي مدرسه وانا كفو. طيب روح ساوي نموذج ورجينا. سويت نموذج بسيط، فعليا كنت ضايع، ما عارف ايش عم بعمل، بس هيك بروح صار اشياء عشوائيه. جيت قبل ليله تقديم المشروع بالجامعه عم جرب الشيء اللي عملته، دمار شامل، ما في شغل. هذا هو النموذج اللي كنت بدي اقدمه بمدرسه على اساس الواقع الافتراضي، مستوحى من المكان اللي كنا نشتغل فيه بالجامعه اصلا، الاستديو. بالله بلشوا على اساس اني حاطط فيه قطعه فنيه، انه على اساس هي قطعه اثريه من زوم ميتنج قديم هيك، على اساس تطلع لك وفيك تشيل الكرسي. يعني انا عم اثبت لكم انه كفكره هي بتصير مدرسه، بس بالله شوفوا الاخطاء اللي فيها. يعني حتى هي السبوره، شوفوا على اساس انه هي بترسم عليها تمام، بينشال قطعتين بنفس الوقت. بالله شوفوا القلم مو شغال، ولما تجيب شغله بترسم اصلا هيك كيف الرسم بيطلع سيء جدا. والباب شوف الباب المصدم مثل الكراج اللي ورجتكم اياه قبل شوي. مشان المصداقيه هذا بيفتح. يا حبيبي باقي اقل من 24 ساعه على تقديم فكره المشروع. رحت لعنده الاستاذ، قلت له استاذ انا استسلم، راح اروح مع فكرتك، هاند شيك. قال لي قدامك اقل من 24 ساعه. خير يا عمو، مش لانه فكره بمشروع التخرج انه انت عم تقدم قدام مسؤولين هذا المجال تبعك، من رئيس القسم الى كل الاساتذه بانواعهم موجودين قدامك عم يسمعوا لك، ومن ضمنهم الاستاذ اللي كان مسؤول عنك. فانت غلطك وجايبان لي تبعك بيلوموه عليه له. قلت له لا عيب عليك، قطع صدري. قلت له انا قده. قال لي حاول ما تنام اليوم. قلت له ابشر. فعليا نمت وعملت هيك تصميم سريع للتقديم البرزنتيشن وقدمت. التقديم كان ممتاز بس جبت العيد. انت لما تشرح مشروع تخرجك بدك تشرح لهم شنو هو شيء عم ينبنى على شيء، تمام؟ خلوني حوضح لكم شو اللي صار، شو العيد اللي جبته بالضبط. وانا عامل لهم انه هذا المشروع مشروع فيه تعلم وبسط بنفس الوقت، انه انت عم تتعلم عن الاثار، عن المكان الاثري اللي انت عم تتفتل فيه جوا الفي ار، طريقه هيك حيويه وبسط وتفاعليه. فقلت لهم مثلا عندكم مواد النظري ممله، فالفي ار بيقدر يعملها تفاعليه اكثر وبيجي بدال دروس. مين قاعد؟ رئيسة القسم اللي هي اصلا بتعطي المواد النظري. احنا لما نحكي عن رئيسة القسم فهي بتدرس اصلا ماجستير لباقي الاساتذه اللي كانوا موجودين، فهن طلاب عندها اصلا. وانا قاعد بحكيها وبكون ثقه انه النظري ممل. لازم تقول لي ثانك يو باي ذا واي. الادفايزر بيكون قاعد هيك عم يسمعني بيعمل فرطوا. اساتذه كانوا قاعدين هيك وعم مشروع جميل، فرطت معهم وعاش الجميع بسعاده وهمه. وانا ما لاحظتني جبت العيد الا بعدين. طب شو الفكره؟ انا اعمل لهم طيب فعلا انا بدل ما يكون كل شيء عم نتعلمه عن الاثار وكذا والاشياء العلميه، بدل ما تكون على شاشه او على كتاب 2 دي، نحن عم نتعايش مع 3 دي. وين الغلط كذا؟ قالوا لي ما بتنفي النظري. هي كانت وجهه نظري. ما بتقول النظري سيء لازم عملي بس، لا، تقول نحن حنعمل نموذج عملي للاشياء النظري اللي موجوده اصلا. فالاصل هو نظري، انت ما فيك تمحي علم كرمال تصنع شيء، انت عم تبني على علم. فهون كانت نقطتهم انه هذا الشيء غلط. هاي نصيحه لاي حدا بده يقدم مشروع تخرج، لا تنفي شغل اللي قبلك مثل ما حضرتك عملت. تقول عن شغله هيك، تقول الشغله الفلانيه سيئه، لا، قول الشغله الفلانيه موجوده بس نحن ممكن نجيها بطريقه تفاعليه. المهم بعدين رح سالت الدكتور انه زعلتي كذا، هي قالت لي لا انا ما زعلت، بس الناس لما يجيها تكنولوجيا جديده بتنفي كل شيء موجود قبلها وهذا الشيء غلط وكذا. قلت له تمام شكرا جزيلا. المهم نكمل بمشروع تخرجنا. بدأت العمل على مشروع التخرج، ختمت البرزنتيشن تبعي وقلت لهم انا اللي حاعمله هو الجامع الاموي بالواقع الافتراضي.
وبدت عملية تجميع المراجع ودراسة شو هو الجامع الأموي، محاولة إني ألاقي مخططات للجامع الأموي، فهم النقوش اللي موجودة بالجامع الأموي لأي عصر تعود ومدري إيش. حاول قدر الإمكان يلاقي صور، لأن التصميم ال 3D أنت لما تصمم الشكل بعد ما تصممه هو بيكون مثلا بلا ألوان بلا صورة، بسموه تكستشر. فأنت التكستشر اللي بدك تحطه، النسيج أو الصورة اللي موجودة على هذا ال 3D بالنسبة لي أنا صور حقيقية. فأنا كان لازم لاقي أفضل الصور اللي موجودة على الجامع الأموي بس مشان أقطع، يعني مثلا مقارنة بين اللي أنا عملته وبين اللي هي صورة حقيقية قصيتها من هاي الصورة، لازم تكون هاي كواليتي، وعود دور على صور هاي كواليتي لحتى تلاقي. أخذتها وحطيتها على 3D وهكذا. وأكثر شيء عانيت معه سجاد الجامع الأموي، ما كنت لاقي صورة واضحة لسجاد الجامع الأموي، بس بدي صورة شوي HD بليرتين واضحة على الأقل، أقدر أعمل لك كت بالفوتوشوب وأخذها وبعدين بكررها فبتصير سجاد ورا بعض. ما كنت لاقي لحد ما لقيت، ما بعرف شلون، منتديات قديمة لقيت صور VR للجامع الأموي. يعني حتى كنت هي جاي برنامج، ما أنا جاي صورة أصلا، برنامج هيك برامج بتحملهم لأماكن مختلفة جوا الجامع الأموي. واو شو ساعدتني، واو شو ساعدتني هي الشغلة بإني آخذ تصور عن الجامع الأموي. وفعلا قطعت هيك وشوف كيف صارت بالأخير. بدينا نقطع نركب نساوي، بنينا الجامع الأموي، حطينا عليه التكستشر والصور مع ضغوطات الأربع مواد الثانية. هلا بتذكر يمكن أول مرة بحياتي بسهر لمدة 24 ساعة متواصلة. أول مرة بعملها، أول ما عملتها بعمري. يمكن هلأ اللي دارسين طب وعمارة يضحكوا علي، بس أنا يعني دارس فن، بالنسبة لي شو 24 ساعة بدون ما أنام. تسرت بس مشان انهي المشروع لانه ما كان منتهي. تخيل انتهى الفصل كان شكلي هيك لما وصلت نهاية المشروع. وكل هذا انا ما عندي نظارة بالبيت لحتى اجرب المشروع، انا لازم اجرب نظارة بروح على الجامعة وجرب. فانا بعد ما نهيت المشروع بكل شيء رحت يوم الفاينل قبل تقديم المشروع، جوري بسموه، ساعتين جيت بدي اجرب المشروع، عم يعلق تعليق اوف. لحظة، وينه الأخ هذا اللابتوب ضل معي فترة الجامعة كاملة، يعني اللي يتحمله صراحة مني ما بعرف أشكره. لازم يعني من كثر ما تحمل يستحق أن يطلع عندي بالقناة. هذا حاليا ما بستخدمه ولا شيء، يعني ولا نوصل لمرحلة خلص يعني فقع مخه، ما شغل المشروع مثل العالم، عم يعلق مشروع لأنه أصلا هو لعبة. تحكي عن لعبة وأنا حاطط صور حقيقية، يعني ما هو ولا حتى فاهم شو يعني اوبتمايزيشن، ولا حتى فاهم شو يعني انك انت تاخذ بعين الاعتبار عدد الوجوه اللي موجوده جوا المجسم. كل مجسم موجود جوا اللعبه تبعك مشان يكون خفيف على الجهاز. مالي ولا بعرف، انا مصمم يلا حط بس. هي شغله عرفتها بعدين. على كل كان معلق ولابتوبي اصلا رايح فيها. عرقت، اجى الاستاذ، قلت له استاذ اللي شو؟ قلت له كثير عم يعلق. هي شو؟ قلت له كثير عم يعلق المشروع. اللي ايه مش بدك تعمل ما مشروع يعني؟ قلت له بس بدي لابتوبه كان جيمنج افضل من هاد. ف والله جاب لي اياه، وصلت اشتغلت اقل شوي. وقال لي نصحني كمان، كنت انا حاطط تريات تشوفوها يمكن بالصور، يمكن في عندي صور تريات معبي الدنيا تريات، يعني اللي بيشوفوني تبعات مطورين الالعاب بيقولوا هذا في شيء، لا يضحك عليه، هذا في شيء مخه. تريات كلياتها دقتها عاليه، عدد النقاط بيسموها وعدد الاوجه اللي فيه كثيره، ولا اخذ بعين الاعتبار هل حتشتغل ما حتشتغل، ضغط على الجهاز ما ضغط على الجهاز، ولا اخذ بعين الاعتبار الجرافيك كارد وشو المواصفات وشو كذا. وهذا حط اشياء ولا عفان. نحن ما عملتش المدرسه. بعدين اجى وقت التقديم، كان حليوه هذاك اليوم. فكره انك انت اصلا عم تفكر انه هذا اخر يوم لك بالجامعه، هاي لحالها يعني هيك بتخليك انك المعنويات لسه تحمس. فقبل ما ابدا التقديم Have anyone been there before? No, So I can lie as much as معناها فيني كذب قد ما بدي، ما حدا شايف. كل عند باي هالقد وخضار على مد البصر، وهذا الشيء يعني نفسيا فتحت، لانه في تفاصيل ما كان ضايفها بيني وبينكم، يعني ما دريانين عنها. مشيت فعلا بالنسبه لي كانت واو، انك فكره انك حاط النظاره وعم تمشي جوا منطقه بعيده عنك مسافات ضخمه. وصح الفكره كانت عم تعلق يعني اللعبه، بس اتليست طلعنا بشغله. وبعدين عدلت عليها لما حاولت اتفهم اكثر شو الواقع الافتراضي، وصار عندكم الجامع الأموي.
الله